اشنو دايرة السمية ديال الدري صاحبك ولا خطيبك في التليفون؟ خفت نقولها لكم وتضحكوا عليا. لا عادي يا ما. دايرة ليه اللؤلؤه ديالي. ومنين جاك هذا الاسم هذا؟ هذا الاسم كان كيقولوا لي هو، صافي بقينا مسمين على بعضياتنا اللؤلؤه، وانا نكتب لي اللؤلؤه ديالي. صافي كتبتي لي اللؤلؤه هو ديالك. اللؤلؤه ديالي. كتبغيه؟ كنموت عليه. اشنو دايرة الدري ديالك السمية في التليفون؟ ما كاينش. علاش ما كاينش؟ ما كاينش داكشي. ضروري يكون خطيب ولا راجل. والو، باقا صغيرة على داكشي. ياك؟ ولا كاين اش قادر تسميه؟ اللي كانت شي حاجة رسمية راه نسميه بسميتو ونزيد حداها قلب وخيتو. اشنو داير الدري ديالك في السمية في التليفون؟ عويناتي. من غير عويناتي؟ لا، ما كاينش، داير لي عويناتي صافي. عويناتي نيشان. عويناتي نيشان. اشنو داير الدري ديالك السمية في التليفون؟ خويا انا ما عنديش الدريه، عندي الوالدة اخويا، رضات الوالدين هو كلشي. ياك؟ هو كاين اخويا. ولا كان الدريه عندك اش تقدر دير لها في السمية؟ ما عنديش ديال السمية، الدريه راه كتمشي وكتجي، امك اللي كتبقى معاك. ياك؟ هذاك الشيء اللي ولا كانت هذيك الدريه؟ حنا ما باغيناش تكون اخويا، تنتزوجوا ان شاء الله، نمشيو للغربه. ها؟ ونجيو ان شاء الله نتزوجوا، هذه ديك الساعة نفكروا في الزواج، حنا ما باغيش دريه دابا. اشنو داير اخويا الدريه ديالك السمية في التليفون؟ واه يعني اش غادي نقول لك، يعني الدري انا ما باقي الشباب هذا دير له سميته العادية ودير له واحد مورشيكون خفيف، قلب صغير، هادشي اللي كاين. واش تقدر تقول لنا سميتها؟ اش غادي نقول لك، خليها من هذا، اش نقول لك دابا، لا شافت هاد ال live هذا غتقول لك ما شاورتينيش، ما هذا خليه سري، هادشي اللي كاين. اشنو داير الدريه ديالك السمية في التليفون؟ دير لها بنتي. علاش داير لها بنتي؟ حيت كنشوف فيها بنتي، كنخاف عليها بحال بنتي الصغيرة، donc بنتي كنبغيها بحال نقدر نكون كاع كنبغيها اكثر من بنتي. وعلاش اختاريتي هاد التسمية ديال بنتي؟ كيف ما قلت لك دابا كنشوف فيها بحال بنتي، كما اي واحد دابا تيخاف على بنته وتيبغيها بزاف بحال هكاك، انا كنبغيها وكنخاف عليها، عطيتها السمية ديال بنتي، هي اللي بانت لي مناسبة. اشنو داير الدريه ديالك السمية في التليفون؟ ندير سميت الوالدة. ها؟ ندير سميت الوالدة. علاش ما عندكش دريه؟ لا اخويا ما كنديرش الدريه دابا. شنو هو السبب؟ السبب ما كنديرش وصافي. ياك؟ ولا كانت عندك من القدام مش تقدر دير لها السمية؟ كانت المدام مرحبا. اش غدير لها في السمية؟ وديك الساعة تيجيبها الله وديك الساعة ندير لها السمية اللي بغات. اشنو داير الدريه ديالك السمية في التليفون؟ سميه عادي. شي حاجة من غير سميتها؟ كاين حياتي، كاين بزاف تويشيات. وباش كتلقى بنشايه؟ bébé. ياك؟ اشنو داير الدريه ديالك السمية في التليفون؟ سلمى. تبغيها؟ لا. علاش ما ديرش لها شي حاجة من غير سلمى؟ كيف بغيت نكتبها انا؟ علاش ما ديرش شي حاجة اخرى من غير سلمى سميتها؟ ماشي. اشنو داير اخويا السمية ديال الدريه في التليفون ديالك؟ حاليا ما عنديش دريه في التليفون. ولا كانت عندك الدريه تقدر دير لها السمية؟ نقدر ناجوتي بسميشه، نقدر ندير شي حاجة اخرى، المهم منها تكون عندها ديك الساعة عاد غنشوف السمية. ياك؟